تفتحوا. ها يلعن ابو هالحظ، مو معقول يا جماعة، مو معقول. الا ما تزبط شي مرة لك ابو الفوارس، الا ما تزبط. لك امتى امتى رح تزبط؟ كل مرة عم باكل هوا. يلا بصحتك، روق لي دمك. اخ صحتكم شباب. يرضى لي عليك، يرضى لي عليك، بس سمعني غنية هيك انسى همي وانسى وجع راسي. مو على راسي هالأسمر اللون، هالأسمراني. ايوه ابو الفوارس، اسندوا اسندوا. تعبان يا قلب خيو هواك. ايوه ابو الفوارس. أي يا ابو عيون وساع، حليت بقلبي وجع، خالص. بعطيك سبع ارباع خيو من عين رسمالي. لك صحة الشباب. صحة صحة ابو الفوارس. يلعن هالحظ، مو معقول، مو معقول يا جماعة، ما في غير حطي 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 وخسارة. يلا أنا فلست. يلا السلام عليكم، بكرة إن شاء الله بنلتقي وبيكون حظي أحسن إن شاء الله. بس من وين المصاري بدي جيبها؟ إيه صحيح، خلفة أخي كلها بنات وهن عقلبي سكر نبات، خلفة أخي كلها بنات وأنا عقلبي سكر نبات، يا ويلي ويلي يا ويلي. تفضل ستو، وهي حصتك. ايه وانا؟ انت وشو دخلك؟ وين حصتي؟ مالك شي عندي. المصاري اللي خسرتهم وينهم؟ ها هو قال خسرون يا سيدي، المرة الثانية بتعوضون. شو هالحكي هذا زكو؟ منين جايب لنا النمرة هاي؟ الشيء اللي بنعلمه للناس جاي يعلمنا اياه؟ روي روي عزو، خلص بنظبطها، انت لا تاكل هم. يلا الله ييسر لك انت امشي. يلا انا ماشي. لا تعال وين ماشي؟ اتصل المصاري، هات لشوف، هات امسك، يلا نلقيح. طول بالك عزو، طول. شو هاد؟ ليش جايب لي هالنمرة هي زكو؟ خلص هلا مرقنا اياها هالمرة، بكره فهموا اصول اللعبة، شو بدنا؟ عود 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 شاب، عود.